هل في رابط بين خروج راية السفياني وبين مخرجات حرب الطوفان الدائرة حاليا؟ وشو علاقة السيناريوهات المحتملة للحرب بشكل وطبيعة نظام السفياني؟ وهل بدأنا نشهد تحقق مبدئي لبعض الأحداث اللي تعتبر إرهاصات للحركة السفيانية؟ برحب فيكم بحلقة جديدة من سلسلة مأدو بطل. على اختلاف مجريات المشهد الحالي بين احتمال نشوب الحرب الموسعة وبين احتمال توصل المفاوضات إلى وقف إطلاق نار ينهي الحرب الحالية، وبرغم جميع هاي الاحتمالات المختلفة وتفرعاتها المتعددة، بيظل في قاسم مشترك، وهو حقيقة تبينت للعالم خلال هاي الحرب، وهي أنه الكيان بنفسه بدون الحماية الأمريكية له غير قابل للاستمرار على الإطلاق، إن كان من باب الانطباع العام عنه والامتعاض عن من أفعاله بالأحرى، سواء من دول آسيوية إلى دول أفريقية إلى دول لاتينية، حتى بعض الدول الأوروبية طفح كيلها منه. القرارات الرسمية والاحتجاجات الشعبية والمحكمة الدولية، يعني الرأي العام بكل أنحاء العالم صار يعني ميال إلى العزل الكلي لهذا الكيان، ولولا دعم العم سام له والدعم الخيالي العسكري واللوجستي والمالي ودعمه بالمحافل الدولية، طبعا كان الكيان صار في خبر كان. ولكن أو خلينا نقول من الناحية العسكرية، بالنسبة للناحية العسكرية يعني أي مراقب بيقدر يشوف أنه من أهم مخرجات هي الحرب تفعيل معادلة وحدة الساحات، اللي الكيان ما قدر يهرب منها إلا إلى الأمام محاولا استدراج العم سام. يعني بطريقة تانية كذلك لولا العم سام يعني أمريكا بطريقة تانية لكان الكيان أيضا من الناحية العسكرية في خبر كان. ولحتى يعني ما نضل عم نغرد في تحليل الأمور من المنظور السياسي ونرجع ننظر للأمور من منظور أحداث آخر الزمان، لازم نفهم علاقة هي الحقيقة اللي عم يعاني منها الكيان وبين الأسباب اللي راح تدفع أمريكا والغرب إلى الشعور بالحاجة الملحة إلى حراك مثل الحراك السفياني. الاحتمالات الكبرى المطروحة حاليا بالنسبة للحرب هي إما تحول المعركة إلى حرب إقليمية مفتوحة، وإما التوصل إلى اتفاق ينهي الحرب ويقضي بعملية تبادل أسرى وغيرها من النقاط اللي ممكن يعني يتم الاتفاق عليها. وأما الاحتمال الأخير اللي هو استمرار الحرب إما على ما هي عليه، وهذا يعني بعتبره الاحتمال الأضعف، أو استمرارها ببعض التغير بطبيعة الحرب ولكن من غير ما تتحول إلى حرب مفتوحة كليا. ولكن سواء توسعت الحرب أو انتهت أو طالت، فرح يكون عند الغرب بنهايتها انطباع بحاجة ماسة لحدوث ما يعرف بمصطلحات آخر الزمان أو مصطلحات علامات الظهور بنزول الروم الرملي، وهذا فعليا بدأ اليوم. طبعا أنا ما عم بدعي إنه تحقق بالكامل، لسه الوضع حاليا مجرد أعداد ما إلها هالوزن الكافي لنقول أنه تحقق نزول الروم الرملة بما يتناسب يعني مع مشهد هي العلامة المذكور في الروايات. ولكن من حيث الفكرة بدأ، ومن حيث التطبيق الابتدائي كذلك بدأ، اللي بنهاية المطاف طبعا رح يؤدي إلى تحقق هي العلامة. علامة نزول الروم الرملي اللي تسبق خروج السفياني من حيث تسلسل أحداث علامات الظهور، منطقيا التواجد العسكري للغرب اللي عم يتزايد حاليا، واللي الطبيعي انه يوصل لمرحلة انه يتضاعف يعني حتى ينسجم مع أحداث علامات الظهور لحتى يوصل يعني لمرحلة تحقق هي العلامة. هذا التواجد الكبير رح يكون عبء كبير على الغرب، وبالتالي رح يكون في حاجة ماسة إلى كيان آخر
يكون واجهة مدافعة عن الكيان وحامية له بطريقة واضحة وصريحة ووقحة في كونها مسخرة يعني خصيصا للكيان وللدفاع عنه، بعد ما تضعضع وصار عاجز انه يحمي نفسه بنفسه ويواجه هي التحديات لحاله. وبالتالي الحاجة إلى الحركة السفيانية رح تكون حاجة غربية ملحة. هلأ هل السفياني رح يكون منبثق من نظام موجود كبنية نظامية متكاملة موجودة حاليا، أم رح يتم استصدار نظام جديد بأكمله ليقوم بهذا الدور؟ هذا يعتمد على مخرجات الحرب. كيف؟ في حال لا قدر الله تم أي اتفاق لصالح الكيان بحيث مثلا يمنع إعادة الإعمار، أو مثلا يؤدي إلى خطوات تسهل مشروع التهجير، أو خلينا نروح إلى الحد الأقصى يعني هو احتمال شبه معدوم بإذن الله، ولكن لنفترض لا قدر الله صار انتهت الحرب لمصلحة الكيان وكان في حالة تهجير مباشرة، هالشي رح يستدعي إنشاء وطن بديل، وبالتالي لابد من نظام يكون جديد كليا بحيث يتناسب مع هوية الوطن البديل. أما في حال انتهاء الحرب بإذن الله بشكل لا يسر الكيان، فيكفي أنه بالنسبة للغرب يعني يكفي أنه يكون السفياني قائد قوي بما فيه الكفاية ليقوم بدور هي الحماية المطلوبة، وهذا يعتبر يعني دعم من قبل الغرب مع بعض التعديلات، ولا يعتبر إنشاء نظام جديد كليا. بتصوري الحرب رايحة باتجاه إما التوسع أو الاستمرار بصورة مختلفة أو بشكل مختلف وطبيعة مختلفة عن الطبيعة اللي كانت عليها الحرب حتى الآن. أما مسألة المفاوضات يعني بصراحة أنا ما شايف إنه ممكن يوصلوا لاتفاق بالوقت الراهن. يعني أمريكا اللي عم تدعي إن عم تضغط على الكيان، والناس شايفة إنه أمريكا بالواقع عم تشتري وقت للكيان، ولكن اللي أنا شايفه إنه أمريكا متصورة إنه المحور رح يضغط باتجاه الاتفاق تجنبا للاضطرار إلى توسع الحرب. لذلك متبنية شروط الكيان مثل ما هي، ولكن أمريكا واهمة بهالموضوع. المعركة بالنسبة للمحور مصيرية أكثر من بكثير ما أمريكا بتتصور، على الأقل بتقديري يعني. وبتقديري أيضا أنه المحور بعده بالمراحل الأولى من خياراته، وهالكلام بدون أدنى مبالغة. فأنه يتم الموافقة على شروط الكيان بهالبساطة أمر بعيد المنال جدا. في نبوءات تانية يبدو أنه نحن بصدد أنه نشهد تحقق مبدئي أيضا إلها. رح نخلي هالموضوع للحلقة الجاية إن شاء الله. وقبل ما نختم بدي أذكر كل مين عم يسمعني بضرورة الإكثار من الدعاء لأهلنا المستضعفين والمهجرين والمحاصرين والمجوعين، لأهلنا الصامدين المرابطين في بيت المقدس وفي الأكناف الشمالية والجنوبية لبيت المقدس. يعني قد يستهين المرء بقوة الدعاء، بقوة صلة الإنسان بربه، ولكنه فعلا أقوى سلاح بيمتلكه الإنسان فعليا، على الرغم من أنه كتكليف بالنسبة لنا هو أضعف الإيمان. نحن كشعوب عربية مقصرين كتير. يعني من غير ما أرجع عيد اللي ذكرته بالحلقة الماضية، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. يعني نسأل الله عز وجل أنه نحن ما نكون من هؤلاء اللي رب العالمين يستبدل قوما غيرنا. نلقاكم إن شاء الله بالحلقة الجاية. طول